في البولاريزاسيون بار ديفيزور دو طونسيون لهنا اش باش نعملو؟ كيف ما عملنا في البيبولار بالضبط، باش ناخدو دو ريزيستانس ار جي 1 و ار جي 2 باش يعملوا لنا ديفيزور دو طونسيون. فوق نقعد نجيب انا في بولاريزاسيون ديريكت وكل نحط في السورس هذيك الفي جي جي نحط فيها لهنا باش نستغل الفي دي دي اللي عندي لهنا. ما نقعدش نخدم بدو سورس واحده وبالار جي 1 والار جي 2 جو في امبوزي ان بوتنسيال في جي qui est égal à RG2 sur RG1 plus RG2 fois VDD. L'avantage لهنا البوتنسيال هذايا بما انه الاي جي égal à 0 j'aurai pas recours à une approximation. Donc le calcul il sera exact. La approximation la غير. Et droite, une autre façon de faire, donc لهنا pour la droite d'attaque. Donc يا اما ناخذ ليكواسيون تاع هذه ونجيب الاي بي وكل شيء، ولا باش نقول في جي VGS égale VG moins VS. le VG هو البوتنسيال هذا، وال VS هو بدو ال URS لهنا اللي هو moins RS EDS. تلاحظوا نفس الشيء لهنا كنت نجم نجيبها بالدروات هذه على اساس الكورون هذايا هو VDD sur RG1 plus RG2. به دونك جي ما دروات داتاك، نمشي للشارج لهنا كيف دونك عندي VDS égale EDS RS plus RD fois EDS le tout qui est égal à VDD. Donc كالعادة لهنا عندي deux équations trois inconnus. donc يلزمني الكاركتيرستيك نتاع الجيفات نتاعي. الكاركتيرستيك نتاع الجيفات نتاعي اللي هي هذه ديما ما ننساش واني فالابل في انترفال معين. داكوردو. donc الريزولوشن اناليتيك سي exactement pareil à ceci sauf que وانو تزادت لنا une constante. هاو نشوفوها جرافيكمون كيفاش زادت الكونستانت. دروات داتاك شو ولات؟ هي دروات داتاك كانت VGS égale moins RS ID، تزادها البوتنسيال في جي. دونك كاين خذينا الدروات هذيك اللينيير اوب ولا الدروات فين طلعنا بها بالبوتنسيال في جي لهنا. داكوردو. اون اورا توجور هكا الانترسيكسيون افيك دو بوان ديما كالعاده نفس الحكايه. طلعت البوان هذايا اوب، طلعت الكورب اللي باش نخدم عليها هكا اون روز داكوردو اون روج بلوتو. داكوردو. نجم نطلع الفي بي نتاعها، ناخذ الدروات دو شارج الانترسيكسيون مع الدروات مع الكاركتيرستيك نتاع الترانزستور لهنا اللي هو خدينا على اساس واني في زون لينيير دونك اناليتيكمون اللي هو الاي دي اس اس. عندي الفي دي اس كيو دونك البوان دو روبو نتاعي اللي فيه 3 فالور في جي اس كيو اي دي اس كيو في دي اس كيو. اوكي. دونك لهنا جوست اون رومارك. دونك الار اس كي نبدلها باش تتبدل البونت. داكوردو. الار دي كي نبدلها ما تبدليش البونت نتاع دروا داتاك. بار كونتر الار اس كي نبدلها تبدل لي البونت نتاع دروا داتاك وباش يكون عندها تاثير على الدروات دو شارج خاطر الدروات دو شارج هي فونكسيون دو ار اس. داكوردو. دونك لهنا كي نحب نتحكم في الدروات داتاك من غير ما نتحكم في الدروات دو شارج من غير ما نبدل الدروات داتاك il suffit de ne varier que la valeur de RD او نكبر ونصغر. دونك ديما البوان دو بلوكاج في الفي دي دي والدروات هذيا تمشي وتجي لهنا. دونك ماذا بيا البوان دو روبو يكون في شطر الزون لينيير هذيا باش تبدا عندي نتحرك في الديناميك دو باري دوتر من البوان دو روبو فاسيلمون باش ما يصيرش لا ديستورسيون لا كريتاج. وماذا بيا زادا ما ندخلش في الزون هذه، وماذا بيا ما تكونش قريبه برشا لهنا باش ما يصيرش الكريتاج فاسيلمون.